صباح الخير شيرات، صباح الورد وصباح les roses. شوفوا les roses شحال شابين اليوم. الحال تاني راه شباب، راه كاين الهواء كاع، ما تحسوش بالحمان. تعرفوا علامة علامة، تحسوش كاع بالحمان، كاين الهواء والسمش، الحال راه صافي. صباح النعناع، ان شاء الله يغير. صباح la gitane. Et voilà، خليكم معنا اليوم، نهار جديد وان شاء الله جولة جديدة، وتشوفوا وين غادي نروحوا وش غادي نديروا. Voilà، الحر وشباب، برد الحال علامة، شايله السمش دروك. شو وين تخزن ماما la gitane؟ ديرها تحت الطابله. اجي تشوفوا هاكا، ديرها تحت الطابله على البرد، على السمش وكاع، تامين تروح السمش تخرجها. Et voilà، خليكم معنا. وهنا الشيرات جينا l'Action، donc لقيت خويا مسكين مخلي لي l'auto تاعو هكا باش ندور انا وماما والدراري نديرو les courses وكاع. Donc خلاني هاد الفورد تاعو عند الدار تاع ماما، راني جيت بها. ما تعرفوا جينا في البيس، ما جبتش l'auto تاعي خاطش ما نقدرش على ال trajet، كما قلت لكم ال trajet ما نطيقش عليه. ايوا هنا انا رايحين الاكسيون نشوفوا واش كاين واش ما كاينش. وهذه هي بلادنا calme وشابه. انا صراحة فوت 12 عام هنا في مارسي، غير 6 سنين برك، تسمى ال double اللي فوته في مارسي هنايا في هاد البلاصة. هنا كاين Intersport، هنا كاين اكسيون، وين ما كانت تخدم ريم مازال تخدم، mais راهي congé برك. Et voilà، ندخلوا الاكسيون شوفوا واش كاين. ماما سبقتني، دخلت هي وبنتي. Action Action، افتح يا سمسم. بسم الله، رانا في الدخلة. حل الباب، الباب يتحل وحده. كاين les piscines الشيرات، راهم دايرين les piscines. شا كاين هنا في الدخلة كيما مداري يحطوا. يعجبني اكسيون تاع هنا خاطش بلاد صغيرة مش كيما مارسي. شوفوا النظام ما شاء الله، يعجبني منظم وتلقاو فيه الصوالح بزاف ما شاء الله، كلشي كاين. شوفوا شنو حاطين هنا des promos كيما هاد الشيكولا وكاع، هادو c'est des promos يحطوهم هنا في الدخلة. هاد les boîtes يعجبني منظم بزاف. والله غالب مش كيما بلاد كبيرة زعما غاشي بزاف وكاع. Voilà، هاد les gourdes تاع الدراري ملاح، شوفوا 2.28. هادو تاني تاع les goûters، ديري لهم les sandwichs تاعهم ولا 1.99. حلوة. هاد الهواضير مازالهم كاينين. هاد les poignées تاني مازالو هنايا. السلل هنا، les trousses تاع الدراري، les crayons، semaine d'Action. Voilà، هنايا هادو les câbles تاع les chargeurs. شا تاني؟ واش يلا راني نصور. عندي وحده بصح ما فيهاش الضوء، هذيك تاع les enfants كيقولوا لهم. Les manettes كاينين. اللي تعمري فيها la main تاعك تحطيها تعمر. مليح. شوفوا هنا شا جابو تاني، هادو الصوالح تاع البحر، التشناقل علامة. خاصنا حبل الشيرات، عمر خاص يكون حبيلات تاع الدوش 65 سنتيم. شوفوا هادو تاني الشيرات، هاد les parfums شحال كانوا؟ راهم 2.19. شدي تشوفي. كاين تاني les gels douche تاع الشاشره اديداس، شحال؟ 1.49. Voilà، les déodorants تاني، les casques، كاين كلشي. Donc هنا تلقاو les promos في الدخلة، هادو كاع c'est des promos. هادي تاني، هادي des parfums تاع les prises تاع ال parfum Air Wick، عندي كيفها ريحتها شابه. وهنا تاني les كيقول لهم les dosettes تاعهم، ماشي les ما كيقول لهم les recharges تاعهم. كاين هادي فيها تشينا والليم، هما ريحه les agrès كيقول لهم les agrumes. Attends، هنا les sacs à dos. Et voilà، وهنا les piscines، كل وحده وسومتها. هنا مكاينش les coques. شوف تحوسي على les coques نتيا بنيتي، عريتيني زوج تاع les coques شريتهم لك في مارسي في سيمانه، شريت لها زوج تاع les coques، ما تتقطعهم ولا تهرسهم ولا داك دير لهم. عريتني دوك زوج شريتهم لك، زعما شحال بيناتهم؟ 17 اورو، 17 اورو زوج تاع les coques. هنا ثاني les chargeurs. شوفوا كلشي منظم، شوفوا كم تشوفوا كلشي منظم، parce que بلاد صغيرة وتشوفوا دائما موراهم الناس يستفوا كاع، ما يخلوش حيه تربج عليهم. هنا ثاني les casques. ماما كي راكي هضري مع بناتك غير سقسوا عليك. كي راكم دايرين؟ الحمد لله، الحمد لله اللي جات بدره واللي راني نهضر معاكم وراني مسلمة كاع عليكم. يسلمك يسلمك، راني كاع مسلمة عليكم. ام ايمان، سانيه صالحي. مساكين كاع. اللي ما نسيت سماواتهم. كاع مسلمة عليهم بالوحدة بالوحدة بالوحده. كاع مساكين يسقسوا عليك، كي راهي خالتي، كي راهي خالتي. هاي مسلمة عليكم. فرحت بينا مسكينه، كانت غير وحدها مع ريم، راحت للبلاد هي وعبد اخويا والدراري وكاع، ولات تضايق كمان. كانت مع كنتها ما كانتش كاع تضايق، كانوا يضلوا يشحبوا. ماشي لا والله. كانوا يضلوا يشحبوا ويتعشاو في رحبه، يحوسوا في رحبه. كي راحت كي شغل ضايقت. وبالسيف ثاني ريم راهي في شحال ما شافتش والديها وكاع، راهي في 3 سنين وكاع، c'est normal بالسيف تروح لدارهم وتشوف والديها وتحوس. ودات الدراري ما شافوهمش والديها، ça fait 3 ans ما شافوا لا سيرين لا انس. ونشكر كل وحده بركت لي على ولد خويا على الطهاره، نقول لهم شكرا بزاف وربي يحفظكم، ربي يخليكم ان شاء الله وبارك الله فيكم. وشوفوا لخيتك هاد الطباصه الصغار، انا الصراحة راني نشوفهم ما كاينش في مارسي صراحه، هادو ما لقيتهمش في مارسي تاني carré. حيت كيطيح حي وحي سلكيني او علامة ال tapis سلكيني خي ما يطيح حي عليه. شنو هاد لك شابين هادو؟ هي حواجه يا حواجه، ونسيت الحبل تاعي ما نشريش واحد. يهبلوني وكشيرات كبروا مازالوا طبايحهم هما هما. لمن هذا وش بغيت ديري بيه؟ علامة داك ال tapis ماما شبابه جاي style كي تاع بكري. شوفوا ال tapis هذاك شباب، style كي تاع بكري، وفيه هنا غير هذا. اللي فيه. شوفوا شوف كلشي مستف، شوف ماشي كيما عندنا غادي. شوف كلشي مستف، راكم تشوفوا، بصح ما كاينش الغاشي ثاني، c'est pour ça يقعد تستاف. الله يحسن العون حواجه حواجه، الله يحسن العون. ها حنا غاد كاين الله يبارك، حنا غاشي كبير في مارسيل، حنا غاشي كبير الله يبارك، ماشي غير مارسيل، les grandes villes كاع كيما هكا. c'est normal زعما واحد يرجع واحد ما يرجعش، واش قدهم ثاني دوك الستافه يستفوا. المهم شوفوا التستاف هنايا جهة الشمع، الشمع تاع الريحه. وهادو الصراحة ما يعجبونيش بزاف تاع اكسيون، بصح مانيش مجربتهم كاع. الشيرات شريت خطره واحد من هذا، وحده نصحتني به، بصح فالصو كيما قال لك، والله ريحته كاع ماشي شابه قصته. هادو تاع lavande ما طلع شابين، donc ملاح في الدار كي طلبوا parfum. sinon ديري الشمع هادوك اللي يشعلوا كيما هادو Air Wick، هادو ملاح. la marque خطاتك من la marque ما كان والو. شوفوا كلشي مستف، وريحه الشمع هنا راهي تعجب ما شاء الله. هنا ريحه الشمع راهي شنو نقول لكم. نروحو نشوفوا جهة اخرى الشيرات، هنا الجهة تاع les animaux. بناتي كل وحده قاعد بطريق، حواجه حواجه اليوم يعروني، كل وحده قاعد بطريق. هنا les pots، هنا الورد وهنايا الورد. هذه كيما تاعك ماما؟ لا. واه شريتها منا. واه هذه كيما تاع ماما دايرتها في الدخله. شوفوا هذه ثاني شحال شابين، شوف ما شاء الله. كتري دراهم برك، لا تدخلي الاكسيون ما تدخليش مشومره. لا مال. وينهم هادو؟ كيما تاع الكوزينه. شوف دي واحد ماما، شوف شابين شيرات، تعلقوهم في les couloirs، تعلقيهم في البالكون. ماما دايرتها في الكوزينة كي جايها شباب، دايرة واحد من واحد من. شحال يديروا؟ قريب 7 اورو لا؟ واه يديروا 7 اورو. اه يديروا 7 اورو 95، وما ينقصوا ديك 5 سنتيم باش ما تبانلكش 7 اورو. وهنا تاني شوفوا les vases، كلشي كلشي كاين هنا. هاد السلل تاع الحلفه. وهنا تاني كيما مداري، شوفوا هاد السنياوات نخايتك كي شباب، تقول يبان كي نحاس تاع بكري. لا اكسيون هذا ما شاء الله فيه كلشي زعما، وتلقاي كلشي، تلقاي كلشي. خاش الناس دروك صاي يشبعوا كاع les plateaux هادو كنا نحوسوا عليهم بكري، miroirs ما نلقاوهمش دروك، صاي كاع الناس شراو تما، كاع الناس شراو وفضلوا. كاين اللي داو معاهم حتى البلاد ديالهم تاع البلاد، اللي يروحوا ب l'auto يدو دوك بلاطوات miroirs وكاع شابين في الحق. هنا les sacs à dos، شوفوا هنايا هنا صوالح تاع l'école هما. ثاني هنا les affaires scolaires، les trousses غير خاص. شوفوا 1.49 هذوك اقلام الرصاص 39 سنتيم فيهم 10 وقيله. هادو شمال المبره، واه taille-crayon الشيرات هذيك شابين، taille-crayon راهم 69 centimes. Souligneurs تاني هادو 99 centimes. Les trousses simples noires تاع الشاشره 99. Les agendas تاني، يعني شريت لهم بناتي les agendas في مارسي. مصباح تاع jetable وكاع كيما مداري، اللي تضربي بها الناموس ولا الدبان، الشحاطه، هاد الشحاطه ها ولا الفليت تاع الدبان والناموس. Voilà كلشي راه مستف. هادو طوابل pliantes، كاين الكبار كاين الصغار. نروحو نشوفو جهة اخرى. هنا بلا ما نساو الماكلة تاع القطوطه، ماما راه عندها زوج قطوطه، عندها هذاك مانو تاع ريم ومانينا، يشبهوا لهادو صفرين كيما هكا، والفوهم راهم يجوا ياكلوا مساكين. donc تفكرتهم ثاني بغيت ديرهم الماكلة. كاين les croquettes وكاين هذيك ال pâté تاعهم، عندهم حتى هادو ما كاينينش في مارسي. الجهة تاع قطوطه ما عندناش هادو، ولا كملوهم بالك كملوا. كاين حتى تاع الفخار اختي، كنتي ما لا قطك عزيزه عليك شري لها هذا تاع الفخار. ماعي تقوليش هذه تاع قطوطه. ويا ليكو الشيرات تاع كلاب، حاشاكم تاع حاشاكم كلاب. تحطيهم طباسهم وشوفوا نخيتك ماعين تاع الهوايش كي المايده، وتحطي لها لك جهة فيها الماكلة وجهه فيها الماء. ولا متهلين هنا في الهوايش والله يتهلاو فيهم. هذه الجهة حاشاكم تاع les chiens، حتى les jouets تاعهم les jouets. هاي انا هنا تاني هذه الجهة تاع كيقولوا الشوايات تاع ال friteuse. هذه شاي four mini four صغير. voilà كاين صوالح كيما تاع هذه la machine تاع les gaufres، les hachoirs، ال blender. وسومه زعما رخيصة عليكم، كيما هاد ال hachoir يدير 15 اورو قريب، هاد ال blender يدير قريب 18 اورو. زعما بصح مش عارفه la qualité الشيرات، مانيش عارفه زعما الا كانوا متان ملاح ولا ينحرقوا بالخف. هذه العصاره تاع الليم والتشينه. خاصني مقلة ثانية. خاصك مقلة كبيرة ولا صغيرة؟ هنا جهة الماعين الشيرات. دوك ندورو جهة المقالي. عليكم جهة الماعين هنا. ماعينه ثاني شابين. يعجبو. ورخاص ثاني تاع قلاليل على حسابنا. حنا يهبلونا غير ماعين، وما تروحي جهة الماعين هي الاولى. شوفوا ثاني الكيسان اللي خرجوا. هادو ثاني les carafes تاع الماء. هاد الكيسان كاع راهم 1.59 €. كاين في ال rose كاين في ال vert، كاين حتى طباسهم زعما ensemble غرافاهم. كاين les torchons هنايا جهة تاع الترمويات. الترمو ثاني رخاص. هاد الفلترون تاع الاخر، فلتري الماء، يفلتري الماء. هادو تاع الزيت. تلقاي كلشي، تلقايه زعما. voilà هادي distributeur تاع ال céréales شحال راه 10 اورو، هالي كي رخيص. هذا distributeur تاع ال céréales علامة تاع الدراري. ماعين هنايا الخدامة كلشي كاين. هادي تاع la crème. بغيت نقول لك واه épices شوف شابين صغار 88 سنتيم تاع الكسرة ثاني. هذوك تاع اللوح هما لا بلاوات الجهة الزوجة شحال 1.99 اورو. هذا شباب تاع كل يوم فيهم des modèles. هذاك تاع les fruits كاع كيف كيف شباب عليكم 1.99 اورو. تحطي فيه كيسان تاع قهوة ولا تاع ليموناد. كان خاصها واحد ماما. هنا تاني الميزان المقالي هما لهنا. كسرونه شابين، كسرونه صغيرة 4.95 صغيرة. شوفي هاي مقالي كبيرة ولا صغيرة؟ واش كي دايرة كي باغيتها؟ moyenne كيما هادي هكا. هادي دير كي 14 اورو 13. كاين هادي الحمد لله. وهنا الجهة تاع les torchons تاع كيقولوا لهم هادوك les nappes de table، راهم كاتبين هنايا اخذوا la table، les nappes، les torchons، سرابيت، الشيفونات، كلشي. شكون مورايا؟ حاوجي راني وين ما ندور نصيبها مورايا، راه غير لاصقه فيا دي بنتي. شوف هنايا تاني هاد الصوالح تاع الدراري وكاع تاع jetables. تخرجي pique-nique ولا تدي ولادك ولا تدي لهم طباسه كيما هكا، كيما تاع الشاشره. هذا سبايدر مان، Peppa Pig تاني شيرات وشاشره في زوج. voilà عندك le choix، كاين بزاف. هادو ملاح ال pique-nique. Les boîtes ثاني عندك le choix. هنا ثاني غير بلاستيك الشيرات، وهنا غير les produits. Voilà les produits تاع النقا تاع الدار، غير les produits. هنا تاع السياق حاشاكم. عندي ال jaune هذا تاع الليم ريحته شابه. اجاكس كاين تاع les roses، كاين هذا تاني في ال vert. وهنا تاني بلاستيك هنا داير حاله. شوفوا البلاستيك تاني مستف، كلشي مستف، كلشي شباب. حتى الفراشيط وكاع تاع ال pique-nique تخرج هكا انتي ولادك ولا. شوف هادو علامة، ما تضليش تدي معاك تاع هادوك اللي نقردو بالخف، هادو تنجمي تغسليهم وتستحفظي بهم normal، تغسليهم normal. Les boîtes تاع les pâtes. Voilà هنا تاني les boîtes، وهنا تقاشير كلشي. شناقل خصني تشانقرانه خفيفة كيما هكا. شادي Umbro تاع بكري، Umbro la marque Umbro شحال يدير؟ شوفوا التيكيلا فيها le prix. ورا التيكي تاعها ولا هنا. هيا la claquette femme 7.99 8 €. هنا تاني هادو صوالح تاع ال sport وكاع، les gourdes، les vitamines، هذا الدواء مع الشواله. وراي ماما هنايا les piscines علامة تاع الدراري اللي عندهم jardin ولا يديروا للدراري les piscines gonflables. هنا تاني كاين الزداج، كاين كيسان والبلارات. هنايا les lingettes فيه سرابيت débardeurs. انا نقولوا له هنا les dentifrices. هاي نفوتو la caisse، درنا دوره غير خفيفة. انا مقلقة. هنا هاد المايونيز علامة مع les frites، كاين تاع الثوم وكاين تاع الحار. شوفوا غير رخيصة 1.79. شيبس هنايا rayon تاع l'hygiène، شوفوا كي منظم. Voilà الريحة مكياج. وهنا تاع les boissons وكاين كاطو، كاين حلوة وكاع مسكه. Voilà دوك رانا en caisse. Voilà هنا خرجنا شرينا شوية صوالح وخرجنا نروحو دروك. غادي نروحو la poste، من la poste نزيدو بالك نروحو لالدي ولا لوكلير. شوفوا الحال كي راه هذا، وين تخرج شوية الشمس كاين برد الحال بصح كاين الهواء، تحسوش بالحمان.